سرير من الحجر وما بيتعبش، أقلب بيضة على كرتون وما يتحرقش، واشيل فيل بصباع واحد، وطفي النار بالنار. حلم ده ولا علم؟ علم، وعلمي جدا كمان، بس أغرب من الخيال. ولا في الخيال. أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقاتنا بودكاست ولا في الخيال. هل يمكن أن نغلي الماء بالماء؟ طيب هل يمكن أن نغلي الماء بالثلج؟ هل يمكن أن يصدق أحد هذا الكلام؟ إذا لم يكن باستطاعتنا غلي الماء بالماء، فكيف نصدق أن نغلي الماء بالثلج؟ تعالوا معانا نجرب ونشوف الكلام ده بيتم إزاي. سنأتي بزجاجة مياه تتحمل درجات الحرارة عند الغليان، ثم نضعها في حوض به ماء مالح مغلي، وعندما يغلي الماء داخل الزجاجة نرفعها من الماء المغلي ونسد فواتها بسدادة من الفلين. الزجاجة ستكون فيها مياه عادية، توضع في حوض به ماء مغلي، ونضع ملح في الإناء ليسرع بعملية الغليان ويخفض الضغط في الإزازة. والماء هيغلي داخل الزجاجة بفعل الماء المغلي خارج الزجاجة، وهنا أسد فوات الإزازة بقطعة من الفلين، ثم أرفع الزجاجة من الحوض وأتركها إلى أن يقف الغليان، ثم نضع ماء مغلي مرة أخرى على الزجاجة. وهنا هنلاقي حاجة غريبة قوي، هي إن المية مش هتغلي داخل الزجاجة، والأغرب إن إحنا لما نجيب قطعة تلج ونحطها على جدار الزجاجة سنجد أن الزجاجة بدأ الماء بداخلها يغلي. الغريب إن لما حطينا لها مية مغلية ما غليتش المية اللي جوه، لكن لما حطينا تلج المية غليت. ده أمر مدهش طبعا. الحكاية كلها إن أنا لما جيت أغلي الزجاجة في الأول ورفعتها من الحوض بتاع الماء المغلي، الهواء اللي فيها كله تسرب إلى الخارج بفعل غليان المية، وأنا سديت الزجاجة عندما انتهى الغليان، فأصبحت هي بداخلها ماء فقط بدون هواء، فأصبح الضغط اللي موجود على سطح الماء أو السائل أقل ما يمكن، أقل بكتير من الضغط العادي. بالإضافة لوضع الثلج اللي أنا وضعته على جدار الزجاجة عمل تكثف لبخار المية اللي كان موجود داخل الزجاجة. بخار المية تحول إلى سائل أضيف إلى السائل الموجود داخل الزجاجة، وهو في ضغط منخفض جدا، فده عمل على غليان الماء. الفكرة تعتمد على أن تغيير الضغط داخل الزجاجة فعل الثلج هو ما يعمل على غليان الماء، وهذا الأمر غريب. والأغرب كمان إنك تلاقي الماء ليس ساخنا، ماء يغلي وليس ساخنا، لأن بيغلي عن درجات حرارة أقل من درجات الحرارة المعروفة. أرجو أن تكونوا قد استمتعتم واستفدتم بحلقتنا، وإلى حلقة جديدة من حلقاتنا بودكاست ولا في الخيال. ولا في الخيال، مع تحيات حسن الزواوي.